السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اليوم في خماسية الأهلي أمام الشرطة العراقي، نجح يايسلا في تجاوز أزمته؟ طبعا ما في يا أخي، في أزمة أصعب من أنك تفقد مندي ورياض محرز وكيسي وتلعب خارج ملعبك. ترى هذه خارج ملعبك هذه الحلقة قصة. الملعب ما كان كويس، هذه مشكلة كبيرة جدا. فبالتأكيد أنه تجاوز، الله يسعدهم حتى دخلونا الاستديو بدري ريحونا وفوزونا من بدري، وهذا أمر إيجابي. أن الأندية السعودية اليوم لازم تثبت علو كعبة. الأهلي ايش عجبني فيه اليوم؟ العنوان الرئيسي: بالجماعية أخذ الأهلي الأفضلية. هي قوة الأهلي اليوم الجماعية، العناصر كلها استثني واحد دحين في الكلام، بس كلها ما شاء الله عليهم يستقبلون اللعب، نعرف نستقبل اللعب، شغل جماعي. نبغى نسوي ضغط عالي، نعرف نسوي ضغط عالي بالجماعية. علي مجرشي يروح، دامس يروح، بس الناس عارفة متى ووين. أيوة ذكرت الأسماء هذه بس تراك شوقتني. أيوة. مين اللي تستثنيه؟ فهد الرشيدي. فهد الرشيدي كان أقل الأسماء الموجودة في النادي الأهلي في العمل الجماعي. الأفكار حقت ماتياس يايسل اليوم إنه هو يشتغل بالجماعية، فهد واضح إنه خلل فيه. الدليل لما نزل صالح، وصالح دائما يشتغل في هذا المكان ممتاز فيه. صالح لا تلزم صالح أبو الشامات في طرف الملعب، لما يلعب عمق ملعب أميز، أحرف، أجمل، شكله داخل أرض الملعب مميز جدا. فهد الرشيدي يسوي فكرة بس يتأخر في تنفيذ هذه الفكرة، يجتهد، يحاول، يشتغل، الله يعطيه العافية. لكن اليوم الأهلي شفناه بعد صالح أبو الشامات، الأهلي رائع. ترى الأهلي فقد الاستحواذ ما قبل دخول صالح أبو الشامات، ترى بدأ يرجع الاستحواذ لما نزل صالح. روح شوف الأرقام هذه تعرف الأهلي كان فاقد الاستحواذ. هذا أمر واضح. لما نزل صالح لا، وهذا خلينا نقول برافو يا يايسلا، لأنه كل الانتقادات اللي توجه ليايسلا في الفترة الماضية كانت على تدخله في التبديل والتغيير. صحيح. كانت على إدارة المباريات والتشكيلة الأساسية. صحيح. طيب بهذا التبديل اليوم لا، انت تقول الرجل يصحح في وسط المباراة. اتفق. انت تقول له برافو على ايش؟ اي احنا نقعد نقول برافو على اليوم، على 90 دقيقة. هل بعد 4-5 ايام اقول له برافو لازم عشان انا قلت له على حسب ال 90 دقيقة هذه؟ طبعا كيف اشتغل، كيف ادار المباراة. اليوم ادارها بطريقة مميزة جدا، سواء في التشكيل، في وضع البدلاء، في قراءة الشرطة العراقي، ايضا في التغييرات اللي هو عملها. بالتالي هو اليوم ال 90 دقيقة نجح، أكيد أنه نجح، والدليل النتيجة الكبيرة. عوامل التفوق للنادي الأهلي، استقبال اللعب في الأهلي أنا أحطها نسبة كبيرة. أفضل فريق استقبل اللعب في دورينا هو النادي الأهلي، 40%. تميز الثنائيات الأهلاوية 40%. شوف حطيت فوارق الإمكانيات بين الفريقين بس 20%. بس الناس اللي قاعد تقول فيه فارق بينه وبين الشرطة، لا بس 20. لأنه استقبال اللعب في الأهلي مميز جدا. عناصر يا أخي، إيبانيز وديميرال، علي مجرشي، دامس، هذين العناصر يستقبلون اللعب خطيرين جدا. متى ما اعطيتهم ادوار هجوميه انهم يروحون نبدا نشوف الخلل. فالاهلي لما يستقبل اللعب طول الفتره تعبهم كثير، يطمع الفرقه الشرطه العراقي انها تجي. ترى احنا قاعدين نستقبل اللعب، تعال عشان القانا يا جالينو، القانا يا ماتيوس، القانا يا توني المساحات واهاجمها. فهذا رقم 1 اليوم في النادي الاهلي ونجاحه. تميز الثنائيات الاهلاويه 40% لانه مش طبيعي، كل الاهداف فيها ثنائيه. الجول الأول تجد ثنائية، إيبانيز سجله، لكن من اللي صنع له؟ إيفان توني. كل الأهداف اليوم ثنائيات، أبو الشامات لجالينو، توني لأبو الشامات، جالينو لتوني. شوف ثنائية، قاعدين يشتغلون ثنائية، وهذا أمر مميز جدا. أخيرا فوارق الإمكانيات بين الفريقين أنا أشوفها لما الشرطي العراقي يبي يروح يلقى علي مجرشي، أحمد فرحان مو قادر، مندي يبغى يروح يلقى زياد وأتنقانا مو قادر، في حين جالينو لما يروح قادر. هنا هذه فوارق الإمكانيات بين اللاعبين كانت أيضا مؤثرة بشكل كبير جدا.